كاين ديون واحدة اخرى اكبر، واللي هي نتاع الضرائب ونتاع الضمان الاجتماعي، ارقام يعني خياليه، يعني كان نمد ارقام تصدمكم. وربما راهم يطالبوا قال لمسح هذه الديون. الاحتراف اللي ما يدخلش دراهم ماهوش احتراف. راكم constaté تو مؤخرا في التنقل نتاع رونالدو. فين كنت نشوف اليوم غير البيع نتاع القميص نتاعو 12 millions virgule كذا d'euros.